سعيد ومراته كانوا حاسين ان البنت دي مخبيه عليهم حاجه ومش عايزه تقول لهم عليها. الساعه بقت 5 الفجر ولحد الوقت ده البنات كانوا لسه ما رجعوش البيت. كنت بتعمل ايه معاهم؟ ولما كنتوا بتخرجوا مع بعض كنتوا بتروحوا فين بالظبط؟ احداث القصه دي حصلت في دوله عربيه سنه 2013. كانت في عيله مكونه من 4 افراد. الاب اسمه سعيد والام اسمها فاطمه، وعندهم بنتين توأم، واحده اسمها ليلى والتانيه اسمها نهى. العيله دي كانت ميسره الحال وساكنين في حي من الاحياء الراقيه جدا، بحكم ان رب الاسره كان شغال جزار وكان عندهم محلات جزاره كتيره جدا في المدينه، وكان معين في كل محل واحد شغال فيه وهو كان بس بيلف عليهم كده ويلم الحساب. المهم سعيد ده كانت حالته الماديه كويسه جدا، بس كان عنده خصله وحشه جدا، كان مدمن خمور. يعني كان لازم كده يشرب كل يوم لحد ما يسكر تماما وبعدين يرجع على بيته، وتقريبا كل يوم ما كانش بيدخل البيت الا الساعه 2 او 3 الفجر. والموضوع ده مراته كانت متعوده عليه، ورغم كده الموضوع ده ما اثرش على بناته في الاول، وكانوا بيذاكروا كويس جدا ومتفوقين في دراستهم لحد ما اخدوا الثانويه العامه وقرروا ان هم يكملوا دراستهم في الجامعه. ولان الجامعه طبعا كانت بعيده عن بيوتهم، ابوهم قرر ان هو يشتري لهم عربيه عشان يتحركوا بيها ويروحوا بيها بدل بهدله المواصلات. طب ايه اللي عملوه البنتين دول؟ وايه اللي حصل لهم؟ ده اللي هنعرفه النهارده في حكايتنا. بس قبل ما نبدا الحكايه بتاعتنا وصل الحلقه دي لاكبر عدد من اللايكات، وزي كل حلقه ما تنساش تعمل اللايك الجميل بتاعك وتوصل الحلقه دي لاكبر عدد من اللايكات. ولو انت بتسمعني لاول مره اكتب لي تحت، ولو انت بتسمعني على طول زي العاده تكتب لي الحلقه دي طلعت من اسكندريه ووصلت لحد فين. واهلا بيكم في قناه قصص وروايات ميدو. ادخل عالمنا وسيب لنفسك مكان وسط العيلة. المشكلة اللي حصلت الفترة دي هي إن البنات ما بقوش مركزين في دراستهم زي الأول. من أول سنة ليهم في الجامعة ما بقوش يروحوا ولا بيحضروا محاضراتهم، وبقوا مقضينها سهر وخروج. وأول ما تدق الساعة 8-9 بالليل يبدأوا يقوموا يلبسوا هدومهم ويظبطوا نفسهم ويخرجوا ويسهروا، وما يرجعوش إلا الساعة 2 أو 3 الفجر. ولما أمهم كانت بتتصل بيهم وتسألهم هم فين وتأخروا ليه، كانوا بيقولوا لها إحنا عند صاحبتنا اللي هي اسمها أسماء، اللي هي واحدة صاحبتهم حتى دور الأب اللي المفروض يسأل على بناته ويراقبهم ويعرف هم فين، لأنه أصلا ما كانش بيدخل البيت إلا نص الليل وبيكون سكران ومش فايق لنفسه، وأول ما يدخل البيت بيروح على أوضته وينام على طول. أصلا ما بيكونش عارف بناته بايتين في البيت ولا لأ. لحد ما في يوم من الأيام دخل بيته بدري شوية، حوالي الساعة 12 مساء، وما كانش شارب كتير، كان لسه فايق. وساعتها سأل مراته عن البنات وكده، فردت عليه مراته قالت له إن هم مش في البيت، وإن الشغالة قالت لهم إن هم خرجوا حوالي الساعة 8 ولحد دلوقتي لسه ما رجعوش. طب ليه وراحوا فين؟ قالت له معرفش، أنا اتصلت بيهم وقالوا لي إن هم عند صاحبتهم اللي هي اسمها أسماء. وفي اللحظة دي طبعا سعيد فضل يزعق كتير فيها وفي الشغالة كمان، لأن هم إزاي يسيبوا البنات يخرجوا في وقت زي ده، وكان لازم طبعا يمنعوهم. وهنا مراته هي كمان انفجرت فيه وبدأت تتخانق معاه، وكأنها كانت مستنية اللحظة دي، وقالت له أنت لسه فايق النهاردة تسأل على بناتك راحوا فين ولا جم منين؟ يا سيدي هم دايما بيخرجوا ويتأخروا بالليل ودي مش أول مرة، أنت بقى كنت فين كل ده عشان ما تمنعهمش إن هم يخرجوا؟ المشكلة كانت في العيلة دي هي إن الأم لما كانت بتتكلم مع بناتها ما كانوش بيسمعوا كلامها، بالعكس كانوا بيردوا عليها كلمة بكلمة ويزعقوا ويتخانقوا معاها، لدرجة إن هي ما بقتش قادرة على البنات دول. المهم سعيد نزل للبواب وسأله هو كمان. البواب قال له إن البنات خرجوا الساعة حوالي 9:15 وركبوا العربية ومشوا، وطبعا قال له أنا ماليش حق إن أنا أسألهم رايحين فين أو كده، لأن دي مش شغلانتي. المهم فاطمة لما شافت جوزها متعصب وبيزعق قالت له يلا طيب نروح على صاحبتهم ديت ونجيبهم من هناك، أنا عارفة بيتها كويس. وفعلا ده اللي عملوه، ركبوا العربية بتاعتهم وراحوا على الفيلا بتاعت صاحبتهم اللي هي اسمها أسماء. وفي الوقت ده كانت الساعة بقت 1 بعد نص الليل. ولما وصلوا البيت بتاع البنت دي خبطوا على الباب، وفي الأول خرج لهم البواب بتاع الفيلا سعيد، قال له السلام عليكم، هي دي فيلة أسماء بنت فويان؟ البواب قال له أيوة هي دي. هنا سعيد قال له طيب أنا جاي أسأل على بناتي ليلى ونهى، لأن هم قالوا لنا إن هم هيجوا يقعدوا عند صاحبتهم اللي ساكنة هنا. البواب لما سمع الكلام ده استغرب شوية وقال لهم إن الست أسماء بقالها يومين عيانة وما بتخرجش من البيت خالص، وبناتك أنا عارفهم كويس بس هم ما جوش من الصبح. في الوقت اللي كان البواب بيتكلم فيه مع سعيد ومراته
أسماء سمعتهم فوق وخرجت تبص عليهم البلكونة بتاعت الأوضة بتاعتها، وساعتها لقت أهل صحابها واقفين وبيسألوا عليهم، وقالت لهم إن هي ما شافتش يعني ليلى ونهى في اليوم ده خالص، وبقى لها يومين ما بتخرجش من البيت لأنها كانت عيانة. ولكن قبلها بيوم فعلا ليلى كانت اتصلت بيها وسألتها لو كانت عايزة تخرج معاهم في الليلة دي ولا لأ، وقالت لهم إن هي تعبانة ومش هتقدر تخرج، ومن ساعتها ما اتكلموش مع بعض تاني. الأب لما سمع إن بناته مش عند صاحبتهم وإن هي ما تعرفش عنهم أي خبر، الراجل بدأ يتوه. ساعتها مسك التليفون بتاعه واتصل بيهم لحد ما اكتشف إن تليفوناتهم هما الاتنين خارج التغطية. هنا طبعا ما فكرش اللحظة، وساعتها قال لمراته يلا بينا على قسم الشرطة. هي قالت له يعني إن البنات متعودين إن هما يتأخروا أكتر من كده، وساعات ما بيدخلوش إلا الساعة 4 الفجر، خلينا بس نستناهم في البيت لحد ما يرجعوا. فعلا ده اللي عملوه سعيد ومراته. رجعوا عن البيت، وأول ما دخلوا من الباب سألوا بابواب، ولكن قال لهم إن هما يعني لسه ما جوش. دخلوا عند الشغالة، قالت لهم إن هي بتتصل بيهم من تليفون البيت، بس تليفوناتهم هما الاتنين مقفولة. الأول يعني لحد الساعة دي مفيش أي أثر للبنات دول. فضلوا قاعدين مستنيين لحد الساعة بقت 5 الفجر، ولحد الوقت ده البنات كانوا لسه ما رجعوش البيت، وفضلوا صابرين لحد ما وصلت الساعة 8 الصبح. وساعتها خرجوا وراحوا لأقرب اسم شرطة وحكوا للبوليس كل اللي حصل معاهم من الأول للآخر، وعملوا محضر باختفاء البنتين دول. لما سألوا الأب والأم كانوا فين في الوقت اللي بناتهم خرجوا فيه، سعيد قال لهم إن هو يعني ما كانش في البيت، ومراته قالت إن هي كانت عندها مشكلة مع بناتها، إن هم ما بيسمعوش كلامه كده يعني، حتى لو قالت لهم ما تخرجوش مش هيختموا للكلام ده وهيعملوا اللي في دماغهم. وبعد ما الشرطة سمعت أقوالهم طلبت منهم إن هم يدوا لهم أي معلومات شخصية للبنات وصورهم، وقالوا لهم لو وصل لنا أي جديد هنبلغكم. وقلبهم ما كانش مطمن على بناتهم لحد ما يعرفوا عنهم أي خبر، وما كانوش قادرين طبعا يرجعوا البيت، وفضلوا قاعدين مستنيين. طبعا هنا عملوا إيه؟ رجعوا مرة تانية عند صاحبتهم اللي اسمها أسماء يسألوها، يعني بمعنى إن هم مش موجودين عندها، ولكن ممكن تكون عارفة هم راحوا فين، لأن هم كانوا متعودين يروحوا أماكن معينة مع بعض. المهم تديهم أي معلومة جديدة ممكن تفيدهم يوصلوا بيها للبنات. ولكن البنت ما ردتش تحكي لهم أي حاجة. الكلام اللي قالته لهم في الأول هو اللي اتكرر تاني، على أساس إن هي ما تعرفش حاجة، ولو كانت عارفة راحوا فين كانت هتقول لهم على طول. ولكن من خلال الكلام معاها سعيد ومراته كانوا حاسين إن البنت دي مخبية عليهم حاجة ومش عايزة تقول لهم عليها. وتقريبا ما عداش بقى على البلاغ الاختفاء ده أكتر من 30 ساعة إلا والشرطة بيوصل لهم بلاغ بإن هم لقوا جثة جوه عربية في منطقة تقسيم أراضي كانت لسه بتتجهز، يعني منطقة فاضية ما فيهاش إلا بيت مبني. والبوليس ساعتها راح على طول للموقع اللي الشاهد حدده لهم، ولما الشرطة وصلوا لقوا الراجل ومعاه بنت، واللي هيتبين بعد كده إن هي صاحبته. وبيقولوا إن هم لما كانوا معديين من جنب العربية دي لاحظوا إن في بنت نايمة على الكنبة اللي ورا، وكان باين عليها آثار دم، ولما قربوا من وشها لقوا إن هي وشها متشوه خالص. والشخص ده قال لهم إن أنا أول ما شفت البنت بالحالة دي عرفت إن هي أكيد ميتة، وأول حاجة عملتها إن أنا اتصلت بالشرطة وبلغتها على أساس إن هو يعني وصاحبته كانوا بس بيتمشوا مع بعض في المنطقة دي، لحد ما اتفاجئوا بالبنت دي وشها متقطع وآثار دم باين على رقبتها وعلى كل هدومها داخل العربية. الشرطة أخدوا أقوال البنت والولد دول، وخدوا كمان رقم بطايقهم وكل المعلومات اللي هم هيحتاجوها منهم، وقالوا لهم لو احتاجناكوا في أي حاجة تانية هنرجع نستدعيكم من جديد. ومن خلال المعاينة اللي عملتها الشرطة في مكان الحادث اكتشفوا فعلا إن هم في منطقة تقسيم أراضي لسه بتتجهز، وإن العربية دي هي العربية الوحيدة اللي كانت واقفة. راحوا فتحوا الباب اللي ورا ولقوا جثة بنت في بداية العشرينات من عمرها، وشها كله متشوه ومتعرضة لطعنات كتيرة جدا في جسمها، لحد ما وصلوا لشنطة العربية، وهناك لقوا قدامهم كارثة تانية مستنياهم، لأن هم اتصدموا بجثة بنت تانية مرمية في الشنطة، هي كمان وشها كله متشوه ومتعرضة لطعنات كتيرة جدا في جسمها. وفي الوقت ده بدأت الأدلة الجنائية هي توصل وبدأت تفحص الجثث، وساعتها اكتشفوا إن البنات دول هما الاتنين اتعرضوا لتعذيب قبل ما يتقتلوا، لأن الآثار بتاعت الضرب كانت واضحة على جسمهم وعلى وشهم. وكمان حاجة لفتت انتباههم، لقوا إن البنات دول شبه بعض سواء في البنية بتاعت الجسم أو حتى ملامح الوش، ورغم إن وشهم كان مضروب بآلات حادة إلا إن ملامحهم كانت لسه واضحة، يعني كان واضح إن الجاني متعمد إن هو يشوه وشهم، ولكن مش بغرض إخفاء هويتهم، لأن كان أوراقهم الشخصية وأوراق العربية كانت موجودة داخل العربية. وهنا اكتشفوا أن العربية دي باسم بنت اسمها نهى، ولما فتشوا في أوراقهم
اكتشفوا ان العربية دي بتاعت واحدة فيهم اسمها نهى، ومن خلال المعلومات الشخصية اتأكدوا ان البنات دول هما الاتنين الاخوات اللي اختفوا، وهم نفسهم بنات سعيد الجزار اللي خرجوا في الليلة دي وما رجعوش بيتهم، ولحد دلوقتي اهاليهم لسه طبعا بيدوروا عليهم، وللأسف في الاخر لقوهم متعرضين لجريمة قتل بشع. الشرطة كمان لقوا ان الهدوم اللي لابسينها كانت محطوطة عليهم بس، يعني ما كانوش مش لابسينها بشكل صحيح يعني بمعنى اصح، وده خلاهم يعتقدوا ان هم ممكن يكونوا ضحايا لاعتداء جنسي. اما بالنسبة لمصلح الجريمة فاتأكدوا ان البنات دول ما اتقتلوش داخل العربية، لان هم تعرضوا لطعنات كتيرة جدا، ولكن ما لقوش كمية الدم الكبيرة دي في العربية، وده بيثبت ان ليلى ونهى اكيد اتقتلوا في مكان تاني، وبعدها اتحطوا داخل العربية وتخلصوا منهم في منطقة تقسيم الأراضي دي. ومن خلال المعاينة والمعلومات اللي جمعها البوليس شكوا إن ممكن تكون الجريمة دي لها علاقة بتصفية حسابات، لأن الضحايا كانوا متعرضين لتعذيب كبير جدا، زائد إن هم كمان اتعرضوا لطعنات كتيرة وبعدين تم تشويه وشهم. يعني ده بيأكد إن الجاني أو الجناه كان عندهم كره ناحية البنات دول، أو إن هم حاقدين عليهم، أو إن هم بينهم عداوة كبيرة. المهم رجال الأمن بعد ما خلصوا كل إجراءاتهم في مكان الحادث أخدوا الجثث مجموعة من الصور التحفظية وبعتوهم للمشرحة عشان الطب الشرعي يفحصهم. ولما راحوا طبعا عشان يدوروا في المحاضر على الناس اللي بلغوا عن اختفاء حد من عائلتهم في الأيام الأخيرة، لأنه سعيد ومراته هم اللي كانوا بيدوروا على بناتهم، ولما طبقوا صور بالأسامي اتأكدوا إن هم الاتنين بنات الراجل ده. أول حاجة عملتها الشرطة بعتوا استدعاء لأبوهم وأمهم عشان طبعا يروحوا للقسم. سعيد أول ما دخل القسم بدأ يسأل في الشرطة، لقيته بناتي عرفتوا عنهم أي خبر؟ كان هو طبعا بيسأل من ناحية، وأمهم هي كمان مرعوبة وبتسأل من ناحية تانية. الشرطة كانوا بيحاولوا إن هم يستفقوا منهم عن سلوك بناتهم كان إزاي، يعني بيعملوا إيه في يومهم وخصوصا في الأيام الأخيرة، وإيه اللي يعرفوه عنهم. لما رجعوا على أسئلة سعيد إذا كانت بناته متعودين إن هم يخرجوا في الوقت ده، قال لهم ده اللي مراتي قالتهولي. أما هو ما كانش يعرف أي حاجة لحد ما دخل الليلة دي بدري وعرف إن هم خرجوا يسهروا، ولكن بيروحوا فين لا هو ولا أمهم يعرفوا أي حاجة. الحاجة الوحيدة اللي أمهم تعرفها عنهم إن هم بيروحوا عند صاحبتهم اللي هي اسمها أسماء، وفي نفس الوقت الأم قالت للبوليس إن صاحبتهم دي هم يعني شاكين فيها إن هي مخبية عليهم حاجة، لأن البنت مرضتش تديهم أي معلومات عن البنات، لا بيروحوا فين ولا متعودين إن هم يخرجوا مع بعض فين، ورغم إن هم كانوا متأكدين إن صاحبتهم دي أكيد عارفاهم كويس جدا، ولكن ليه مرضتش تديهم معلومات الله أعلم. البوليس بعد ما أخدوا أقوال أهلهم وعرفوا منهم معلومات أكتر عن بناتهم زودوا البحث كمان مع البواب والشغالة اللي شغالين عندهم في البيت، ولكن هم كمان قالوا نفس الكلام اللي اتقال من أهلهم، أي حاجة تانية هم ما يعرفوهاش. وهنا الشرطة هتبدأ تبلغهم إن بناتهم للأسف لقوهم مقتولين وموجودين داخل عربية بنتهم نهى. أهلهم طبعا لما سمعوا الخبر ده بقوا في حالة صعبة جدا، الله يكون في عونهم، طبعا الموضوع مش سهل عليهم. وبعد كده ودوهم المشرحة عشان يتعرفوا على الضحايا، وطبعا بعد ما ظبطوهم وخلوا وشهم باين إلى حد ما سعيد، أول ما دخل هو ومراته شافوا البنات وتعرفوا عليهم في ساعتها. في الوقت ده الشرطة كانوا لسه طبعا ما خدوش أقوال صاحبتهم اللي هي اسمها أسماء، لحد دلوقتي هي الوحيدة اللي لسه ما تحققش معاها. وبعد ما بعتوا لها عشان تيجي قدام النيابة راحت أسماء هي وأبوها عند الشرطة، وبدأوا إن هم يسألوها عن ليلى وعن نهى، وبلغوها الأول إن أصحابها لقوهم مقتولين، وقالوا لها إنهم في الليلة دي قالوا لعيلتهم إنهم راحوا عندك البيت. البنت لما سمعت الكلام ده لون وشها اتخطف، وقالت إن الكلام ده ما حصلش، وهي ما شافتهمش أو ما راحوش عندها خالص اليوم ده، وأكدت عليهم إن هي كانت عيانة بقالها يومين ما خرجتش من البيت. وفي نفس الوقت لما سمعت إن القضية فيها جريمة قتل قالت لهم أنا هقول لكم يعني الصراحة، إحنا كنا ساعات متعودين نخرج مع بعض ونروح نسهر في مالها ليلي، وذكرت اسم المكان وقالت لهم إن هي ونهى وليلى كانوا مدمنين سجاير وشيشة وحتى الخمرة. وعلى حسب كلامها وهي بتقول إن في أغلب الأوقات لو اتأخرت للساعة 12 أو بالليل كانت بترجع بيتها وكانت بتسيب البنات لسه قاعدين هناك، زائد إن قبل اختفائهم بيوم كانوا اتصلوا بيها في الليلة دي على أساس لو عايزين يعني يخرجوا سوا مع بعض، ولكن لأن هي كانت عيانة قالت لهم إن هي مش هتقدر تخرج لحد ما تبقى كويسة شوية، وساعتها هتبلغهم عشان يعدوا عليها ويخرجوا مع بعض. حتى أبوها لما سمع إن القضية فيها جريمة اتأكد للبوليس إن بنته فعلا ما خرجتش من البيت في اليومين دول، وجاب لهم كمان تسجيلات للكاميرات المراقبة
اللي عندهم في الفيلا، واللي كانت بتثبت فعلا إن البنت ما خرجتش نهائيا في الفترة دي كلها. يعني الدليل ده كان كافي طبعا عشان يبرأ صاحبتهم أسماء من الجريمة دي. ولكن في نفس الوقت قالت للبوليس معلومة مهمة جدا، إن ليلى ونهى كانوا بنات خفاف شوية، ساعات كانوا بيروحوا حتى مع رجالة يعني لما يكونوا سهرانين في الملهى ده، ولو تعرفوا على حد أيا كان إيه هو كانوا ساعات بيروحوا يكملوا معاه السهرة في بيته، برغم إن هي كانت بتنصحهم عشان ما يروحوش، ولكن ما كانوش بيسمعوا كلامها. فالمعلومات دي طبعا كانت كافية تخلي الشرطة تغير مسار البحث، ويقرروا إن هم يروحوا الملهى دوت يدوروا فيه على أي معلومة. البوليس لما دخل المكان وراحوا على طول يسألوا العمال هناك، يعني يوريهم صورة الضحايا، بدأ إن هم يسألوهم عنهم، وهل كانوا يعني يعرفوهم، وهل كانوا بيجوا يسهروا هنا بشكل يومي، وإيه اللي يعرفوه عنهم. كانوا بيحاولوا طبعا يجمعوا منهم أدق التفاصيل. الناس اللي شغالين هناك أول ما شافوا صورهم عرفوهم على طول، وقالوا لهم إن البنات دول من الزباين بتوع المحل، إن هم تقريبا كانوا كل يوم بيروحوا يسهروا هناك. ولما البوليس رجعوا يسألوهم تاني إيه اللي تعرفوه عن البنات دول، ومع مين كنتوا بتشوفوهم بيقعدوا، وهل كنتوا بتشوفوهم بيخرجوا مع أي حد من المكان، فعلا أكدوا لهم إن نهى وليلى كانوا في أغلب الأوقات بيقعدوا مع رجالة، ولكن ما كانوش بيشوفوهم بيقعدوا مع حد معين، يعني بيقعدوا مع ناس كتيرة جدا مش شخص محدد، وكل مرة كانوا بيقعدوا مع حد جديد في المكان. وساعتها طلبوا تصريح عشان يفرغوا الكاميرات بتاعت المراقبة اللي موجودة جوه الملهى الليلي دوت، وحتى الكاميرات اللي جايبة الشارع من بره، عشان يعرفوا الضحايا كانوا بيقعدوا مع مين جوه البر، ولما كانوا بيخرجوا مع مين او بيتمشوا مع مين. الشرطة طبعا فرغت الكاميرات كلها لحد ما وصلوا للقطة مهمة جدا في التسجيلات، وهي ان بنات الراجل الجزار ده هما الاتنين قاعدين مع شخص في اواخر الاربعينات من عمره. وعلى حسب اقوال الواحد من الجرسونات اللي كان شغال هناك، قال لهم ان الشخص دوت بقاله 3 أسابيع بس بيروح يسهر عندهم في الملهى ده، وفي الوقت ده اتعرفت عليه ليلى ونهى، وبقى يقعد معاهم اغلب الوقت. ومش بس كده، كمان اكتشفوا من خلال تسجيلات الكاميرا اللي بره ان البنات هما الاتنين مره كده كانوا بيخرجوا ويمشوا معاه. بيروحوا فين الله اعلم، هل بيروحوا يكملوا سهره في مكان تاني؟ لحد دلوقتي البوليس ما كانش يعرف اي حاجه، بس كان لازم يتاكد من المعلومه دي كويس. ولكن الشرطه قبل ما يروح للمرحله دي رجعوا وسالوا ابوهم ووروه التسجيلات دي وصور الشخص اللي كان قاعد مع بناته، وقالوا له يعني تعرف الراجل ده او عمرك شفته؟ سعيد اول ما شافه او شاف وش الشخص دوت قال لهم ده صاحبي، بيعمل ايه وقاعد جنب بناتي ليه؟ قال له طب متاكد يا استاذ انك تعرف الراجل ده كويس جدا؟ قال لهم مش بس اعرفه، يعني ده صاحبي وبسهر معاه دايما، اسمه جمال، وبالاماره الراجل ده متجوز ومطلق وعنده ولد واحد من مراته الاولى، ولسه قريب رجع يتجوز تاني. هنا طبعا الشرطه حسوا ان هم اخيرا وصلوا للخيط اللي هيربط جمال ببنات صاحبه. ولكن السؤال اللي لحد دلوقتي لسه ملوش اي اجابه، هو جمال لما كان بيخرج مع بناته كان بيوديهم فين؟ لما رجعوا سالوا سعيد صاحبك ده تعرفه؟ يعني تعرف ساكن فين؟ قال لهم ايوه، ولو عايزين اوديكوا دلوقتي حالا لحد بيته يلا بينا. وبالفعل ده اللي عملوه، راحوا على طول واخدوا معاهم سعيد لحد ما وصلوا يعني بيت صاحبه ده. ولما وصلوا خرجت لهم مراته قالت لهم ان جمال مش موجود وهي ما تعرفش هيرجع امتى. ساعتها الشرطه طلبوا منها تديهم نمره تليفونه عشان يوصلوا بيه، واتصلوا بيه عشان يتصلوا بيه، واتصلوا بيه واكدوا عليه ان هو لازم يروح اسم الشرطه في اقرب وقت، ان هم كانوا عايزين ياخدوا اقواله في موضوع يخصه. وده اللي حصل بالظبط. وفي نفس اليوم جمال راح برجله لحد مركز الشرطه، دخلوه مكتب التحقيقات وبداوا ان هم يسالوه. واول سؤال قالوه عندك اي ادمان او بتتعاطى اي نوع من انواع المخدرات؟ الراجل طبعا ما انكرش ان هو مدمن خمور، ولكن في نفس الوقت انكر ان هو اصلا بيروح ملاهي ليلي على اساس يعني ان هو بيشرب بس في بيته مع اصحابه وهكذا. ولكن الشرطه عشان يختصروا على نفسهم الوقت ساعتها شغلوا تسجيلات الكاميرا بتاعه المراقبه اللي جابتهم وهم داخلين الملهى الليلي، وهو طبعا كان قاعد فيها مع بنات صاحبه. وقالوا له طب انت ايه رايك بقى في الكلام ده؟ من الاخر كده تعالى واحكي لنا ايه اللي كان بينكم، وكنت بتعمل ايه معاهم، ولما كنتوا بتخرجوا مع بعض كنتوا بتروحوا فين بالظبط؟ المهم بعد ما ضغطوا عليه في الاخر وجهوا له تهمه القتل. وهنا كانت الصدمه. جمال لما لقى المباحث وصلوا له وبقوا متاكدين ان هو اللي قتل نهى وليلى، في الاخر وطى راسه وقال لهم ان هو اللي قتلهم. والصدمه الكبيره هي كانت سبب قتلهم، السبب كان ابوهم. البوليس هنا طبعا ما فهمش حاجه، وقالوا له يعني ايه علاقه ابوهم بالقضيه دي؟ وهنا جمال بدا يحكي لهم ايه اللي حصل بالظبط.
وعلى حسب أقواله هيقول لهم إن هو مؤخرا كان ماسك تليفون مراته وبيقلب فيه لحد ما اكتشف رسالة غرامية بتدور بين صاحبه سعيد وبين مراته. وأي راجل هيشوف الرسالة زي دي هيعرف إن صاحبه ومراته بيخونوه، طبعا هيتجنن وممكن يقتلهم. وقال لهم إن هو يعني حس بالخيانة وإن صاحبه ده كان بيضحك عليه، وده اللي خلاه يقرر إن هو ينتقم منه في بناته. وبقى في الفترة دي كلها بيراقبهم لحد ما عرف هما بيروحوا يسهروا فين أو إيه المكان اللي بيقعدوا فيه أكتر وقت، وهو كمان بقى يروح يسهر فيه عشانهم. وفضل على الحال ده يوم ورا يوم لحد ما دخل نفسه وسطهم وبقى بيقعد معاهم من وقت للتاني، لحد ما العلاقة بينهم اتطورت جدا، وبقى يعزم عليهم عشان يروحوا معاه يسهروا في أماكن تانية بره البيت أو يروحوا عنده البيت. وده لأن جمال كان عنده برضه بيت تاني غير اللي مستقر فيه مع مراته. ولكن أكد لهم إن في الفترة دي كلها اللي كانوا بيروحوا يسهروا فيها مع بعض عمره ما حصلت بينهم أي علاقة جنسية، وهم كمان كانوا بيكملوا السهرة مع بعض وبعدين البنات بيروحوا. لحد الليلة دي كالعادة عايز يتقاول معاهم في الكازينو، وقعدوا يشربوا مع بعض لحد وقت معين، وعزم عليهم عشان يروحوا يكملوا السهرة عنده في البيت على أساس إن هو هيعزمهم على العشاء ويسهروا شوية وبعدين ليلى ونهى هيروحوا زي ما هم متعودين. ولكن للأسف جمال كانت عنده نوايا تانية، لأن في الوقت ده كانوا عنده في البيت استغل الفرصة وحط لهم كمية كبيرة جدا من الحبوب المنوم في كوبايتين الخمر واداها لهم وشربوه البنات. أول طبعا ما خلصوا الكوبايتين شوية وبدأ يجي لهم نوم لحد ما غابوا عن الوعي خالص، وساعتها اعتدى عليهم جنسيا وضربهم بطعنات قاتلة وبعدين راح شوه وشهم هم كمان. كل ده لأنه كان حاقد على أبوهم وكان عايز ينتقم منه بأي طريقة، وطبعا ما لقاش طريقة أحسن إن هو يحرق قلبه على بناته. وفي نفس الوقت كان متأكد إن محدش هيشك فيه، لأن البنات ما يعرفوش إن هو صاحب أبوهم أصلا، لأن أبوهم طول الوقت بيسهر بره البيت ومحدش عارف مين صحابه. جمال قال للشرطة ان هو كان مقرر ان هو ينتقم حتى من مراته ويقتلها له، ولكن كان بيفكر في خطة تكون كويسة عشان ما يخليش الشكوك طبعا تدور حواليه، لان طبيعي لو بدأ بمراته هو اول واحد هيكون في دايرة الشك. عشان كده قرر ان هو ينتقم الاول من صاحبه وبعدين يفكر في خطة كويسة ينتقم بيها من مراته. المهم بعد ما نفذ جريمته فتح عربيتهم وحط جثة نهى على الكنبة اللي ورا في العربية، وليلى حطها في الشنطة وساق العربية ووديهم عشان يروح بيهم المنطقة بتاعة تقسيم الأراضي اللي كانت لسه بتتجهز، وساب العربية هناك وهرب. واتضح إن سعيد كان بينه وبين مراد جمال علاقة فعلا، لأن سعيد ما كانش راجل مستقر في العموم وكان ليه علاقات كتيرة جدا. وبعد ما اعترف جمال للشرطة وعمل إعادة تمثيل للجريمة اتحال طبعا ملفه للمحكمة واتحكم عليه بالسجن المؤبد، مع ملاحظة إن مش كل الدول مفعلة أحكام الإعدام عشان طبعا الناس اللي هتسأل على الحكم ده. قصة صعبة ومأساوية والانتقام فيها وحش جدا، وزي ما بيقولوا يعني كما تدين تدان. فهو عمل كده ربنا رضاها له في حقه، حتى لو ده غلط بس ده عدالة ربنا في الأرض، ده غير طبعا حسابه عند ربنا. بس كده أتمنى تكون الحلقة عجبتكم، ما تنساش تعمل لايك جميل، توصل الحلقة دي لأكتر عدد من اللايكات، وسلام. ده كان جزء من حكايتنا واللي جاي أحلى. اشترك في القناة وما تخليش القصة تفوتك، وصلوا على النبي صلى الله عليه وسلم علشان البركة تحل علينا وعليكم. استودعكم الله، ولنا لقاء آخر في القصة الجاية.